مرحبا بكم أعزائي. مرحبا بكم في قناتنا وقناتكم صحتنا أولا. فيديو اليوم عن وصفة جد رائعة لعلاج السعال لدى الكبار والصغار. وصفة رائعة وناجحة ومجربة. وصفة بمكونين فقط. المكون الأول بذور الكتان، ومن منا لا يعرف فوائد بذور الكتان لجسم الإنسان؟ والمكون الثاني لهذه الوصفة الناجحة والمجربة هو الحليب. نقوم بطحن بذور الكتان بشكل ناعم، ولا يجب أن نطحنها ونحتفظ بها لمدة طويلة، بل يجب أن نطحن الكمية التي نحتاجها، لأن بذور الكتان المطحونة تتأكسد بطريقة سريعة وتفقد قيمتها وفوائدها الغذائية. نقوم بغلي الحليب نضع ملعقة كبيرة من بذور الكتان المطحونة في كأس الحليب المغلى ونخلط جيدا. نقوم بشرب كأس الحليب الساخن في الليل عند النوم، ونتغطى بشكل جيد، ونكرر العملية لمدة 3 أيام، وفعلا تكون النتيجة مبهرة ناجحة. لنتفادى الأدوية الكيماوية، لأن صحتنا أولاً.